مبادرة كما هذه كما قلنا راهي تعاون الشباب. كاين شباب يعمل عنده عمل يومي ولكن ما قدرش باه يتزوج، ولكن كي تكون مبادرة كما هذه الشاب هذا راه يتحمس ويتزوج، والحمد لله راه كانت عندنا كما قلنا لك مبادرات من قبل، الشباب كامل اللي زوجناهم الحمد لله راهم يخدموا. نشكر الجمعية الاهلية اللي عاونتنا في هذا الباب تاع الزواج وسلكتنا، والحمد لله يا رب. كل ماشي هي ما نديرو نقعدوا بريسان. نشكر الجمعية الخيرية، نشكر مول السكنة هذا اللي تهلا فينا، قاموا بنا كاع شي، داروا الواجب معنا الحمد لله. لولا هما ما نتزوجوش. كون مش هما ما نتزوجوش، حنا كنا معنا هما زوجوني انا فرح ربي دي. نشكر الجمعية اللي عاونتنا وعلى راس مع الدقة هو اللي وقف معنا وعاوننا، الجمعية تاع مندسكه.